صاير برد تتأخر. يا يابا، الله اللي يستر. احكي بسرعة ولا تفكر. بالسيارة لأن دا سوق وما أقدر. ها زين عيوني، شوكت ترجع؟ ما أعرف، بس أتأخر. لعد افتح cam. ما أقدر. لو ترجع لو اتخبل لو راح انجن. اي أحسن. شنو عفوا؟ دا أقول لك ليش وإلمن. ارجع خل نطلع نفتر. اي لو أقدر ما أقصر. ارجع، راسي يوجعني، ارجع بطني تأذيني، وديني للدكتورة، يصير لوحدي تخليني؟ متقبل، لا تنخصيني. ترجع لو نبقى نسولف؟ شنو قابل منك خايف؟ كافي وبطلي هالسوالف. تحكي بنترة وتتحدث.